اتفرجت على لقاء السيسي الاخير على قناه CBS الامريكيه، ولقيت ان كل اللي قاله عادي، يعني احنا عارفينه وما فيهوش اي جديد. فكبرت دماغي وقلت اكتب لكم حلقه حلوه كده عن تاريخ حسن البنا وتاريخ جماعه الاخوان المسلمين، باللي ليهم واللي عليهم صراحه، يعني عشان نبقى فاهمين الليله من اولها. فلقيت لك اخويا السيساويه طايرين بحته في الفيديو بتاع لقاء السيسي، وبيقول لك السيسي قصف جبهه الراجل وطيرها. فرحت قايل للاخوان معلش تعالوا انتوا على جنب كده، يوه تعالى يا عم على جنب كده، وتعالوا احنا بقى نشوف ديك البرابر اللي منيم امريكا من المغرب ده. يلا بينا يلا بينا. بداية كده وعشان ما اطولش عليكم، فبرنامج 60 دقيقة ده عمره 51 سنة، يعني من سنة 1968، وبرنامج عالمي، يعني عارفين كويس هما بيستضيفوا مين وبيقولوا ايه وبيجيبوا كمان اخبارهم منين. فالسيسي لما اتسأل عن السجناء السياسيين في مصر واللي بيقدر عددهم ما بين 60,000 و100,000 سجين سياسي، فقال احنا ما عندناش ولا سجناء سياسيين ولا سجناء رأي. ليس لدينا سجناء ليس لدينا سجناء سياسيون أو سجناء رأي. نحاول الوقوف ضد المتطرفين الذين يفرضون إيديولوجيتهم على الناس، وهم الآن يخضعون لمحاكمات عادلة قد تستغرق سنوات. لكن ده الإجراء القانوني اللي احنا بنعمله. سيد الرئيس، منظمة هيومان رايتس ووتش تقول إن هناك 60,000 سجين سياسي محتجزون اليوم ونحن جالسون هنا. أنا ما أعرفش هم جابوا العدد ده. لا أعرف من أين جاءوا برقم 60,000 سجين. كما قلت لا يوجد سجناء سياسيون في مصر، فكلما كانت هناك أقلية متطرفة تحاول فرض إيديولوجيتها علينا أن نتدخل مهما كان عددهم. أخدت بالك أنت؟ أقلية متطرفة وفي نفس الوقت مهما كان عددهم، اللي هم الحبة الصغيرين الكتير خالص دول، أو الحبة الكتير قوي القليلين خالص دول. وأنا عن نفسي هنزل على رأي الجنرال في النقطة دي. الحقيقة إحنا فعلا يا جماعة ما عندناش سجناء سياسيين، وكل اللي عندنا في السجون دول مجرمين ومتهمين في قضايا جنائية. بس عاوزك تشغل دماغك معايا كده يا مؤمن. مصر في طول عصرها الحديث من سنة 1896 لحد سنة 2013 كان فيها 43 سجن بس. السجون دي كانت مكفيانا وشايلة كل المجرمين بتوعنا والدنيا لذيذة وحلوة. وفجأة كده وبقدرة قادر من 2013 ل 2019 مصر بقى فيها 63 سجن. انت متخيل حجم الزيادة في العدد في المدة الزمنية دي؟ اللي هو احنا نمنا وصحينا قمنا لقينا عدد المجرمين في مصر زاد بنسبة 50%. تحس ان في عين وصابتنا، اتحسدنا على اخلاقنا وصراطنا المستقيمه يا جماعه. ومش بس كده، ده حسب هيومان رايتس ووتش كمان فالطاقه الاستيعابيه لكل سجن منهم اتضاعفت، وبقى السجن مثلا اللي بيشيل 1800 مسجون بقى ما شاء الله بيشيل 3000. ده في سجن يا فندم كان هيتعمل على ارض مخصصه لبناء مدينه للحرفيين في مدينه إدكو في محافظه البحيره، اللي هو احنا لسه هنعمل ورش وصناعات صغيره والكلام الفاضي بتاعكم ده، احنا بنحبس على طول. ولما المذيع ساله بقى على الاخوان، واحنا عارفين بصراحه كده ان هم لا ارهابيين ولا حاجه، وانك حابسهم بس عشان هم اكبر تيار معارض ليك في مصر، فخد بالك بقى من رد السيسي. القضية كلها ان الشعب المصري رفض The Egyptian people rejected such a strict religious government. المتشدد It is the right of the Egyptian people to choose the form of government they like. انه تغير هويته بهذا الشكل. They're also the leading political opposition to you. Is that why they have been outlawed? لا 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 لا. No. We are only dealing with extreme Islamists who are carrying weapons. We would welcome them to live among the people, but we don't want them to carry weapons and destroy the Egyptian economy. ويخربوا اقتصادها. الراجل عارف ان هو بيتكلم مع قناة امريكية وبيدوس لهم على الوتر اللي بيحبوه، الحكم الديني المتشدد، الاسلام السياسي، المتدينين اللي بيرفعوا السلاح. الراجل ما عندوش ادنى مشكلة انه يوصم الدين ده بالتطرف والارهاب على نغمة الغرب، طالما ان النغمة دي هتنجيه، وهو عارف في قرارة نفسه ان هو بيكذب، بس مش مهم. بقى جماعة الاخوان اللي هاجمناهم لما تراخيص الكباريهات اتجددت في عهدهم وقالوا لنا اصل معلش عشان التدرج ومش التدرج، هم دول الاخوان اللي حطينا عليهم لما ظهر حد من قياداتهم في حفلة دل شاهين في شرم الشيخ دعما للسياحه. هم دول المتشددين والارهابيين. الاخوان اللي باسم يوسف كان واخدهم غسيل ومكوى كل اسبوع، هم دول المتشددين والمتطرفين. والله انتوا بوظتوا سمعه الارهاب وخليتوه بنك وكيوت وضيعتوا هيبته خلاص. يلا مش مهم، مفيش حاجه بتقعد على حالها. فالمهم المذيع قال له اصل انا صراحه اتكلمت مع مصريين وقالوا لي ان انت مش رئيسهم ولا حاجه وان انت ديكتاتور عسكري. فضحك ضحكته السامجه اللي احنا عارفينها وقال له بكل برود انا ما اعرفش انت I don't know who you talk to. انا مش عارف مين الخونه اعداء الوطن اللي قالوا لك عليا ديكتاتور. طب والله لو عرفتهم لاحبسهم. انا ديكتاتور؟ انا يقولوا عليا كده ليه؟ عملت فيهم ايه الظلمه دول؟ فالمذيع قال له ده انت كفايه عليك يا عم مذبحه رابعه، اللي قول لي بالحق هو انت اللي اديت الامر بفض الميدان؟ وكالعاده لف ودوران ولا اداله اجابه صريحه ولا كان عنده رجوله يقول له ايوه انا. Did you give that order?
خليني اسالك سؤال، انتم متابعين الموضوع كويس؟ Allow me to ask you a question. Are you closely following the situation in Egypt? From where do you get your information? موجودين. There were thousands of armed people in the sit-in for more than 40 days. اللي هو انت بتجيب معلوماتك منين يا عم الحاج؟ انتوا اشهر برنامج سياسي ناجح في العالم، على عيني وراسي، بس ايش عرفكم انتوا بموضوع جمع المعلومات ده؟ انت عاوز معلومات، تعالى لي اسالني يا اخي، قول لي يا ريس انت قتلتهم؟ وبعدين يا حاج اسكت، دول كانوا الاف المسلحين، تحب احلف لك على المصحف؟ طبعا بما اني بتهم دائما ان انا اخواني وكده، فشهادتي في النقطه دي بالذات هتبقى مجروحه. بس جبت لكم فيديو لوزير الداخليه المصري محمد ابراهيم بعد الفض، وهو بيعد لنا وبيحصر لنا اسلحه الاف المسلحين دول، واحكام السيطره على المنطقه تماما، وضبط عدد كبير من مثيري الشغب وحائزي الاسلحه الناريه التي بلغت عدد 10 بنادق آلية. طبعا ده يا اما وزير اخواني مضلل للعداله، او يا اما الاف المسلحين دول كانوا واقفين صف كده جنب بعضهم بالعرض وبيخمسوا مع بعض في التسع اسلحه دول، كل واحد يضرب طلقه ويدي اللي جنبه، كل واحد يضرب طلقه ويدي اللي جنبه. انتوا هتجننونا؟ لا. ولما المذيع ساله انت عندك 1000 مسلح في سينا وبتاخد مننا $1 مليار مساعدات عسكريه كل سنه، ما قضيتش عليهم ليه بقى لحد دلوقتي؟ ولماذا لم تقم الولايات المتحده بالقضاء على الارهابيين في افغانستان بعد 17 عاما وانفاق $1 تريليون؟ اوبا بقى اوبا، ايه قصف الجبهه الجامد ده؟ يا سيسي يا عمهم يا حارق دمهم. السيساويه يابا طايرين بالمقطع ده وفاهمين ان ده استعلاء وحنكه سياسيه. تعالوا هفهمكم والله عشان ما حدش يضحك عليكم، بس هبسطها لكم. واحد صاحب مصنع بيته اتسرق وعربيته اتاخدت، وجاب حضرتك وبقى بيديك مرتب كل شهر مقابل ان انت تشتغل له غفير وتحرس له المصنع بتاعه عشان ما يتسرق. فانت اتنيلت نمت والمصنع اتسرق، فلما يجي صاحب المصنع يسالك المصنع اتسرق ليه، تقول له اسف يا بيه وراحت عليا نومه ما تقطعش عيشي، ولا تقول له لا طب ما انت كمان بيتك وعربيتك اتسرقوا؟ دي كده مش قصف جبهه، دي اسمها وقاحه. الراجل بيديك فلوس يبقى تشتغل، يا اما ترجع له فلوسه، مش تاخد الفلوس وتقول له انا زيك. وبعدين اشمعنى السؤال بتاع الصهاينه اللي انت جاوبت عليه بكل صراحه من غير لف ودوران؟ هل تقول ان هذا هو اعمق واقرب تعاون قمتم به مع اسرائيل؟ صحيح. That is correct. يحدث أي شيء. في بعض الأحيان يحتاج سلاح الجو إلى العبور إلى الجانب الإسرائيلي، وهذا هو السبب في أن لدينا تنسيقا واسعا مع الإسرائيليين. طبعا في تعاون كويس الحمد لله، احنا بنخش نلف من عندهم عشان نضرب مصريين عندنا، وهم برضو بيخشوا يلفوا من عندنا عشان يضربوا مصريين عندنا برضو. ايه المشكله يعني؟ ايه يا اخي السؤال الغريب ده؟ هو مفيش حاجه غريبه، احنا بس عارفينك كذاب وقاتل، فعشان كده مستغربين صراحه. طول اللقاء عمال تكذب وتدلس، فما توقعناش صراحتك في السؤال ده بالذات. وبعدين كمان في كام سؤال كده جم في بالي، يا ريت لما حضرتك تفضى تبقى ترد لنا عليهم. مين اللي رفع ديون مصر 3 أضعاف ما كانت عليه وورطنا في اقساط وفوائد هندفعها احنا وعيالنا واحفادنا واحفاد احفادهم كمان من بعدهم؟ مين اللي باع ارضنا وفرط في حدودنا عشان يفتح ممر مائي لتجاره الصهاينه في البحر الاحمر؟ مين اللي رفع الاسعار على المصريين اضعاف مضاعفه وفقرهم وخلى عيشتهم جحيم لا طايلين حياه ولا موت؟ مين اللي خلى شباب زي الورد تهون عليهم نفسهم ويقفوا قدام المترو يحضنوا عجلاته ويتفرموا على قضبان؟ مين اللي يتم الواد ده وقتل امه بكل خسه ونداله وحرمه من حضنها؟ ومين اللي حرق قلب الست دي على ابنها وكسرها وسود الدنيا في وشها؟ ودي مين اللي حبس جوزها اللي كان ظهرها وسندها وخلاها تبيع عفش بيتها عشان تاكل هي وعيالها؟ مين اللي عمل كده في مصر والمصريين وعايش هو وحاشيته في كوكب تاني على دم المصريين وانقاضهم؟ مين اللي بنى جامع عشان يخلد اسمه تكلفة الإضاءة بتاعته بس 20 مليون جنيه وكلهم كمان بالدين ويا ريتهم من جبن، في عز ما الناس بتبيع أعضائها عشان تسد ديونها يا بشر؟ الرسائل بتجيلي بالآلاف ورب العباد من شباب فقدوا الأمل فيها وعاوزين يهجوا ويسيبوه، ويا ريتني أقدر أساعدهم ولا آخد بإيديهم. وأسئلة تانية كتير وكتير وكلنا عارفين إجابتها، وعارفين مين اللي بيزرع في الناس سياسي تمشي جنب الحيط وكل عيش ومن خاف سلم. بالعكس، عمر السلامة ما اجتمعت مع الخوف، وعمر الحيطة ما حمت جبان، وعمر العيش اللي كان معجون بالذل ما شبع ولا كان ليه طعم ولا ريحة، وكمان عمرها ما دامت لحد ومسير اللي زل يتذل. ظبط قعدتك انت بقى كده وشد نفسك وبين لنا ان انت جامد ومش شايف، بس ربك كتب على اللي زيك يعيش طول عمره خايف، واحنا واثقين في عدله زي ما احنا واثقين من كذبك وتدليسك. والى ديان يوم الدين نمضي وعند الله تجتمع الخصوم، اذا ضربت فاوجع فان العاقبة واحدة. سلام عليكم. مسكينون وعسكرونا وعسكروا نيمون اليوم بحاله سهرونا الليل بطوله قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له عسكر التبس كليت مسخرونا ومسخروا له عسكرينا مسكينون وعسكرونا وعسكروا نيمون اليوم بحاله سهرونا الليل بطوله قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له عسكر التبس كليت مسخرونا ومسخروا له.